عليكم فيديو جديد مع كيكة جديدة ان شاء الله يا ربي. نتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله، واللي جربها يخلي لي les commentaires. المهم اليوم دايرة كيكة ديال ال moule العجيب، في الاول في الكريمة ومن الفوق بكريمه citron. المهم المكونات: نص كاس ديال الزيت مع كاس ديال سنيده مع نص كاس ديال الحليب مع ثلاثة البيضات مع جوج ديال الخمارات. هنا كنت انا صراحة طحنت المكونات صافي، وزدت نص كاس ديال الحليب وزدت قشور ديال الحامض بهذا الشكل كما كتشوفوا. صافي كنخلطوا المكونات مزيان مزيان صافي، وتما كنزيدو. كنوريكم دابا هنا ال moule العجيب اللي استعملت. صافي هنا درت دانون ديال الكوكا البنات، كيعطي واحد المذاق زوين زوين بزاف. كنتمنى اي وحده الا دارت شي كيكة تكون فيها غير الحليب مثلا شي حاجة دير دانون ديال الكوك، كيعطي نسمه زوينة. هنا كندير الطحين، درت الكاس الاول ديال العنبه، كنزيد كل شوية ماشي دفعه واحدة باش الكيكه ما تعجنش لينا، كنزيد كل مرة شوية. صافي هنا كنخلط مزيان مزيان البنات كما كتشوفوا في الفيديو. صافي كنزيدو الكاس الثاني بهذه الطريقة. صافي وبقاو تصفيو الطحين ضروري البنات باش ما تجيكمش الكيكه معجنه. وهنا زدت الكاس الاخراني ديال الطحين. ثلاثة غتحتاجوا في هاد الكيكه ثلاثة الكيسان كاملين هما هادوك. صافي جات هي هذيك الصراحة ثلاثة الكيسان نيشان ديال العنبه. هنا خديت جوج ديال الخمارات الحمر حتى هما صفيتهم بهذه الطريقة، ودرت معلقه ديال عصير ديال الحامض بهذه الطريقة كما كتشوفوا. العصير ديال الحامض البنات كيخلي الكيكه طلع معنا منفوخه بهذا الشكل كما كتشوفوا. تحصلوا على هذا الشكل. صافي ديروها في ال moule ديالكم وديروها طيب. شوفوا البنات كيف ما كنقول لكم الفران يكون مشعل على قبل على 10 ديال الدقائق هكاك، وكنقصوا من العافية مزيان مزيان في نار مهيله. صافي وهنا كنكونوا خشيناها في الفران. هنا كنوجد ال sirop اللي غنحتاجو، عصير الليمون صافي مع كاس ديال الماء. صافي انا تحصلت على ال sirop. صافي هيا وجدات لينا الكيكه كما كتشوفوا. صافي سقيتها في ال moule ديالها باش كتشرب ليا في ال moule، ماشي تنحطها تما عاد نسقيها، لا كنسقيها صراحة في ال moule. هنا تحصلت تبارك الله جات ما شاء الله كبيرة ومنفوخه. صافي هنا درت ثلاثة الملاعق ديال سنيده مع جوج مع ملاعق كبار ديال كريمة pâtisserie. وهنا كنوريكم انني درت flan ديال البنان كيعطي واحد النسمه زوينة، ودرت كاس نيشان البنات ديال الحليب. صافي هنا تحصلت على هذا الشكل. كنديروا الكريمة ديالنا في وسط من الكيكه بهذا الشكل كما كتشوفوا، كتجي الصراحة زوينة ولذيذه ما تسخاوش بها. هنا كنكونوا نوجد الكريمة الثانية وهي ديال citron، هي ديال الليمون. صافي هنا درت العصير ديال الليمون اللي وجد ليا قبل، صفيته ودرت معاه كريم ديال pâtisserie جوج معالق كبار مع ثلاثة المعالق ديال سنيده. صافي مع flan Japan البنات باش كنحصلوا على داك اللون الاصفر البنات، flan Japan. صافي تماك انا درتها من الفوق. صافي يا البنات هذا هو الشكل اللي كنحصلوا عليه. دابا ندوزو تزيين. انا اختاريت نزين باللوز effilé وانتم زينوها باش ما بغيتو. شكرا على المتابعة وعاونوني بال partage و like.